نعمل مع بعض الوصفة العصرية. ووصفة النهاردة هتكون كيك الجزر مع التشيز كيك. هنعمل الكيكة وبعد كده هنعمل فوقيها تشيز كيك وبعدين هنحط لها آيسينج فوق الوش. بالنسبة للتشيز كيك بالنسبة لكيكة الجزر عندنا 150 جرام دقيق، نص معلقة صغيرة من البيكنج سودا، نص معلقة صغيرة بيكنج باودر، ربع معلقة صغيرة ملح، واحد معلقة صغيرة قرفة، ثمن معلقة صغيرة جوزة الطيب، 125 مللتر زيت، 60 جرام زبدة، 100 جرام سكر بني، 2 بيض، 1 معلقة صغيرة فانيليا، و 1.5 كوب من الجزر المبشور، يكون مبشور رفيع أو ناعم. بالنسبة للتشيز كيك عندنا 500 جرام جبنة كريمية، 140 جرام سكر، كوب كريمة مخفوقة، 1 معلقة صغيرة فانيليا سائلة، 100 جرام ساور كريم، نص كوب عصير جزر يكون مكثف، يعني هناخد حوالي 500 جرام من عصير الجزر ونكثفه على النار لحد ما يبقى الكمية اللي احنا محتاجينها. عندنا 25 جرام جيلاتين ولون طعام برتقالي. بالنسبة للتوبينج عندنا 500 جرام سكر بودرة، نص معلقة صغيرة فانيليا وعصير جزر حسب الحاجة. نبتدي بالكيك لأن هي دي هتحتاج تدخل الفرن وتبرد قبل ما نقدر نحط عليها طبقة التشيز كيك، فهي لازم تتعمل أول حاجة. هاخد الزبدة وسكر البني والزيت، هنحطهم مع بعض ونضربهم التلاتة مع بعض، وبعد كده هنضيف لهم البيض واحدة واحدة. دلوقتي نقدر نضيف بقية المقادير. هحط الدقيق، القرفة، جوز الطيب، بيكنج باودر، بيكنج سودا، ملح، فانيليا، الفانيليا كان ممكن احطها مع البيض، والجزر. وهنخلطهم كلهم مع بعض. اوكي كده الكيك جاهزة. هناخد الخليط ونحطه في صينية أو رينج زي ما احنا عاملين هنا. ونفردها في الصينية. هجيب الجبنة الكريمية الساور كريم والسكر وابتدي اضربهم مع بعض علشان الملمس بتاعهم يبقى ناعم ما يبقاش فيه اي كتل. ودلوقتي نضربهم مع بعض علشان يبقوا ناعمين. ودلوقتي هنبتدي نضيف عصير الجزر المكثف، الجيلاتين، فانيليا، لون برتقاني علشان طبعا لون الجزر مش هيبقى جامد قوي، ونضرب دول
مع بعض أو نخلطهم مع بعض. أحط الكريمة المخفوقة ونقلبهم كلهم مع بعض، وبعد كده هنحطهم فوق الكيك اللي اتخبزت وبردت كمان. عندنا الكيك الجاهزة اهي، بنقلب الكريمة علشان نعمل التشيز كيك بتاعتنا. هجيب سكر بودرة وكمان عصير جزر يكون متكثف، برضو يكون كثفناه على النار. وممكن نحط معاهم شوية فانيليا. عايزين نوزعه على الوش بتاعها. ودلوقتي اجيب البلو تورتش علشان اطلع عشان اطلع التشيز كيك من القالب. اوكي نشوف كده جاهزة تطلع. اوكي بسم الله الرحمن الرحيم، تمام.